بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي إليك أشكو نفسا بالسوء أمورا، وإلى الخطيئة مبادرا، وبمعاصيك مولعا، ولسخطك متعودا، تسلك بي مسالك المهالك، وتجعل لي عندك أهون هالك كثيرة العناد، طويلة الأمل، إن مسها الشر تجزى، وإن مسها الخير تمنع، ميولة إلى اللعب ولا مملوة بالغفلة والساء، تسرع بي إلى الحوبة وتسوفني بالتوبة. إلهي أشكو إليك عدوي يذلني، والشيطان يغويني، قد ملأ بالوسواس صدري، وأحاطت هواجسه بقلبي، يعاضد لي الهوى ويزين لي حب الدنيا، ويحول بيني وبين الطاعة والزلفى. إلهي إليك أشكو قلبا قاسيا مع الوسواس متقلبا، وبالريم والطبع متلبسا، وعينا عن البكاء من خوفك جامدا، وإلى ما يسرها طامحا. إلهي لا حول لي ولا قوة إلا بقدرتك، ولا نجاة لي من مكاره الدنيا إلا بعصمتك، فأسألك ببلاوة حكمتك ونفاذ مشيتك، ألا تجعلني لغير جودك متعرضا.
ولا تسيرني للفتن غرضا، وكلي أنا الأعداء ناصرا، وعلى المخاذي والعيوب ساترا، ومن البلاء واقيا، وعن المعاصي عاصما، برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين.